الله، هذه هي الحبة الاخرى اللي بسم الله راني نكمل في السيجار تاعي. وكما قلت لكم السيجار يعني بعد ما نقلوه ان شاء الله انا نفضل غير نكمل له القليان تاعو، يعني ندير له هذاك العسيله باش يشرب مليح، ونوري لكم السيجار حاضر في صحن التقديم. انا هذه هي الحبة الاخرى، وانا هنا السيجار تاعي راني قريب نكملو، ونقول لكم بعد ما نقلوه ان شاء الله ونعسلوه ونوريكم السيجار حاضر معكم في صحن التقديم. بسم الله، راني حبيت نولي باش نقول لكم رانا بدينا نقليو في السيجار تاعنا، وما يلزمش يعني نقولوا النار، نخلوا له نار moyenne، وما يلزمش يعني نحرقوه، نعطولو اللون ذهبي. ورانا نكملو في القليان، وقلت لكم بعد ما نقلوه نعسلوه وهو سخون. شوفوا نقول لكم اللون ذهبي اللي نمدولو. وانا هنا كي غلقت على السيجار تاعي شوفوا ما تحل لي، يعني ما خرج لي هذاك اللوز. وكيما راكم تشوفوا نكملو كاع في القليان تاع السيجار تاعنا، ونقطروه بهاد الطريقة كيما راني ندير الكسكاس، ما نديروش le papier absorbant باش السيجار تاعنا يعني يجينا croustillant. هذه هي الطريقة تاعي اللي انا هنا نقلي بها بسم الله السيجار تاعي.